السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة الفيديو ده مش هتكلم فيه على موضوع معين، بس يمكن هتكلم فيه على موضوع بالنسبة لي موضوع يعني في غاية الأهمية، وموضوع هيكون فيه إن شاء الله بإذن الله. أنا مؤمن بكده إن هيكون فيه استفادة للناس اللي هتتفرج على الفيديو ده، هتبحث عن الشخص ده اللي هو الدكتور عماد رشاد. ممكن في ناس كتير ما تعرفش مين الدكتور عماد رشاد. الدكتور عماد رشاد يعني على المستوى الشخصي غير حياتي، يعني قلب حياتي رأسا على عقب. الدكتور عماد رشاد بيتكلم عن المفهوم الإدماني والسلوك الإدماني وللأمانة يا جماعة أنا يعني أكتر من 4 5 سنين بحث عن، مش كمان الإدمان بس، بحث عن الذات وبحث عن مفهوم العلاقات والحاجات دي كلها. أنا اتفرجتها من الراجل ده. يعني بص، في ناس كتيرة طبعا بسم الله ما شاء الله يعني، ومحتويات كتير على اليوتيوب، وتتكلم في العلاقات وتتكلم في التغيير وتتكلم في النفس وتتكلم في انه ازاي الانسان ينصهر مع الاخر والحاجات دي كلها. بس لما سبحان الله اول فيديو اتفرجت ليه حسيت انه يعني سبحان الله، ده يعني ربنا سبحانه وتعالى بيبعت لي كنز، بيقول لي اتفرج على الراجل ده، الراجل ده هيفيدك. لما اتفرجت عليه يا جماعه وهو بيتكلم على سلسله الادمان، يا جماعه ايه العظمه دي؟ يعني ايه الكلام الراجل اللي هو بيقوله ده بيمس ذواتنا. يعني ايه الادمان؟ لما تيجي تكلمني يقول لك الادمان احنا مش بندمن الماده نفسها، مش بدمن اباحيه ولا بدمن طعام ولا بدمن علاقات، لا ده احنا المشكله الرئيسيه في المشاعر. يعني ببساطه شديده لما اوضح الادمان، قال انه الادمان هو بيجي يطبطب على الواحد، واحد مش بيعرف يتعامل مع الحياة برا، فبيروح يضرب ولا بيعمل اي سلوك ادماني اللي بنج الحاجة دي. انا ما كنتش فاهم كده الصراحة، ولا غيري كان فاهم كده. كنا فاهمين ان احنا بنحارب المادة الادمانية، بتحارب المخدرات، بتحارب الاباحية، بتحارب كذا كذا، لكن لا، الراجل ده عظيم في المجال ده، لا عظيم بصراحة. وعشان كده انا كنت عندي اصرار بانه نعرفكم الراجل ده مين، وان شاء الله احط لكم الفيديو عندي الرابط في القناة واتفرجوا عليه يا جماعة. والله العظيم ال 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 الإنسان ما يعرفش سبحان الله النجاح تكون من أنه شخص، ولا من أنه فيديو، ولا من أنه مكان. أنت تتفرج على الراجل ده وتفرج على غيره برضو. أنا بقول لك يمكن سبحان الله، يمكن أنا لاقي نفسي مع الراجل ده. سبحان الله، والعلم ده رزق يعني. بس أنت القي نظر على الدكتور عماد رشاد، وعامل برامج برضو تانية كتير على القناة بتاعته هتفيدك يعني. لأنه أنا عندي إيمان سبحان الله، عندي إيمان كامل بأنه الراجل ده هيكون ليه فايدة كبيرة في الناس، يعرفهم يعني إيه سلوك إدماني، يعني إيه إدمان. بس أنا مش هطول عليكم في الفيديو ده، وربنا سبحانه وتعالى ييسر لكم الخير حيثما كان يعني، وأشوفكم على خير. السلام عليكم.